اختارينا موضوع مهم جدا، انا اول وحده مهتمه به اليوم. غادي نتكلموا على القواعد الرئيسيه لتعليب الاغذيه. فاش وكيفاش؟ عجبني هذا العنوان كيف ما تكلمنا انا وسي نبيله يا شي قبيله. فاش وكيفاش؟ بحكم العمل اليومي ديال السيدات، لان السيدات هما غالبا اللي تيتقداو، فغالب الاحيان السيدات تيتقداو كميات كبيره، وبالتالي يجب الحفاظ عليها ويحتفظوا بها كذلك، يا اما في الثلاجه يا اما في الخزين، بيت المونه او البلاكارد المونه. ف هادشي كله ليه قواعد باش يمكن هاد الاطعمه وهاد الاغذيه تحافظ على المكونات الرئيسيه ديالها وعلى الفائده ديالها. ف ما بين هذه القواعد الرئيسيه، ماشي ما بينها كيفاش نبداو او نميزوا ما بين اللي خاصو يمشي للثلاجه واللي خاصو يمشي للبلاكار مثلا. نعم صح سميره، وهذه النقطه هذه نقطه مهمه، وشرتي لان مع تغير النظام المعيشي ديالنا ونمط العيش ديالنا اصبحنا ربما نعلي بالاغذيه اكثر من تناولوها. وهذا المشكل ديال التعليب الاغذيه هو يقدر يكون عنده نتائج سلبيه بشكل كبير بلا ما نردوا البال. لان واحد المصطلح جديد ربما المستمعين اول مره غادي يسمعوه، اصبحنا الان تنهضروا لان كاين هناك التسممات الغذائيه العاديه اللي كنت عارفه، ولكن الان اصبحنا تنتحدثوا على التسممات الغذائيه بالمكونات الغذائيه، لي زانتوكسيكاسيون اليمونتير اللي جايين من لي كومبوزون اليمونتير، من الغذاء نفسه، وهذا يقدر يكون يا اما الغذاء اللي عطانا هذاك المشكل ديال التسممات الغذائيه، او اللي يقدر يكون اون ميغراسيون، يعني جا من بلاصه اخرى. هاد البلاصه اخرى ملي غتقدر تكون جات، غتقدر تكون جات من هذيك البلاصه اللي علبنا فيها او اللي حطينا فيها هذاك الغذاء. والغريب في الامر هو ان الاغلبيه ديال الناس ما تيعطيوش بطبيعه الحال، لان الناس ما عارفينش هذه مساله. هذا هو الهدف من هذا البرنامج، واننا نوعيو الناس. الناس ما عارفينش ان بعض النقاط نقدروا نديروها، ومع مرور الوقت تقدر تكون سبب لا قدر الله في الاصابه بمرض من الامراض، وخصوصا امراض العصر اللي صبحنا تنتحدثوا عليها الان، الباركنسون، الزهايمر، السرطان، القصور الكلوي، الكبد الى اخره. هذه امراض عندها علاقه بطريقه الحفاظ على الاغذيه. فباش ما نخرجش بزاف على الموضوع، الحفاظ على الاغذيه، شرينا اغذيه كيفاش يمكننا ناكلوها، كيفاش يمكننا نعلبوها، فاش يمكننا نديروها، كيف ما قلتي كيفاش وفوقاش وفين فاش وكيفاش. يعني اول جوج الحوايج اللي عندنا في الدار، كاين الكونجيلاتور اللي غادي تيكبر عندنا في الدار مالوغوزمون، وعندنا الثلاجه وعندنا البلاكارد المونه. الوغ الكونجيلاتور انا نقول لك هي غالب الاحيان كاينه الثلاجه. الثلاجه فيها البلاصه ديال الثلاجه وفيها البلاصه صغيره ديال الكونجيلاتور. الناس اللي عندهم هاد الثلاجه هادي انا طالب عندي، الله يجازيكم بخير، هذاك الكونجيلاتور حيدوه، صرفوه حاجه اخرى، صرفوه سداري ولا صرفوه زربيه ولا ما يمكنش. السي نبيله عياش، انا تنقول لك انا سيده مغربيه، حنا تنهضروا على كيفاش وفاش. دونك هذاك الكونجيلاتور الصغير كافي، ما محتاجينش الكونجيلاتور الكبير هكذاك. يعني الا كانت عندنا الثلاجه فيها الفوق والتحت يكفي، ما غنحتاجوش هذاك الكونجيلاتور الاخر. يعني بغيتي تقول بان الكونجيلاتور بوحديته ما خصوش يكون. علاش؟ لان هذاك هو الراس ديال المصائب الغذائيه، هو داك الكونجيلاتور الكبير. علاش؟ لان ملي تيكون عندنا داك الكونجيلاتور الكبير، اولا في طريقه الحفاظ ديالنا على الاغذيه ما تتمش بطريقه جيده. يعني تيولي عندنا تنوليو نشريو بزاف باش نديروا بزاف باش نقادوا بزاف. منين تنبقاو نشريو بزاف، اوتوماتيكمون غادي نديروا في الكونجيلاتور بزاف. فين غنديروا في الكونجيلاتور؟ يا اما تنديروا في البلاستيك، صحيح، يا اما تنديروا في بواطات البلاستيك، او لا الطامه الكبرى، وهذه اللي غادي نشوفوها ان شاء الله يوم غد، تنديروا في الالومنيوم. واكبر مصيبه الان في الجانب الغذائي، علماء التغذيه كلهم الان تيشيروا ان اكبر المصائب اللي كاينه، وانا ما تنزيدش فيه بهذا المصطلح، اكبر مصائب كاينه الان في الجانب الغذائي هما البلاستيك والالومنيوم. وحنا غندخلوا للتفاصيل. سي نبيل عياشي، دابا المشكل على حسب كلامك ماشي في الكونجيلاتور، بل في الاواني او الاشياء اللي تنغلفوا بها المأكولات اللي تدخل الكونجيلاتور. هذاك الكونجيلاتور لا سميره، اشنو الهدف منه؟ دابا حنا نهضروا يلا اش نديروا في ديك الكونجيلاتور؟ انا تنشري اللحم مثلا ديال 15 يوم، ما يمكنش لي كل نهار نمشي نشري اللحم ولا الحوت ولا، لان في الصباح تنوض يلا تنفطر وليداتي وخاصني نمشي نخدم.
الخدمه. ما يمكنش ليا عاد باش نمشي نشري اللحم ولا الدجاج ولا الحوت. اللحم شنو عاوتاني كاين؟ بعد الخضر الموسميه اللي ما تتعملنيش. احنا ولينا في مشكل دابا، شتي احنا بدينا زوين وغنكملوا خير. ما عرفتي شنو شويه لا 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 البايله. هنا فين كاين المشكل؟ دونك علاش انا قلت هذاك الكونجيلاتور الصغير يبقى؟ الخبز ما يمكنش نعجنو دائما. الوغ علاش قلت انا الكونجيلاتور الصغير يبقى؟ غنديروا فيه شويه الخبز وغنديروا فيه شويه اللحم ولا شويه الدجاج ولا شويه الحوت فقط لا غير، با بلوس با موان. حيت ملي تتولي تدير فيه مسمن وتدير فيه الحرشه وتدير فيه كاع الغزال وتدير فيه الفقاص. انا ماشي ضد هذا الشيء هذا. الفقاص تديروا في كونجيلاتور باش تخرجوا بحال يلاه. ماشي ضد مزيان يكون عندنا الفقاص في الدار، مزيان يكون عندنا الكعب غزال في الدار، ولكن ماشي في كونجيلاتور. وراه تيخسر مزيان باش عاودي تصايب واحد اخر جديد. حيت واش حنا دابا بغينا ناكلوا باش نعمروا كرشنا اولا بغينا ناكلوا باش نستافدوا؟ لا بغينا نلقاو الماكله فاش نبغيو. ما يمكنش باش يجيو عندك الضيافه تحط لهم. الوغ هنا هذا المشكل ديال الضياف دابا هذا هو المشكل، لان الناس ولاو عاطين قيمه اكثر لكل ما هو خارجي. يعني خاص الضياف يجي ويلقاو عندي هادي وهادي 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 وهادي. ماشي البصاره ولا الناس اللي تتقول لنا. شحال هادي ميفاتنا كانت تيجيو عندها ضياف توجد لهم حرشه ولا مسمنات وتيقبلوا على داك الشيء اللي كانوا جمعنا وطوينا. دابا خاص الطبله يكون فيها 14 شكل و25 نوع. ماشي هكا علاش؟ لان نرجعوا للبساطه. انا ماشي ضد الحداثه، بالعكس انا مع الحداثه. انا قلت الكونجيلاتور يكون في الدار، ولكن الكونجيلاتور باش يكون ما قل ودا. لان شويه اللحم شويه الحوت شويه الدجاج وشويه الخبز صافي. الخبز غيكمل لي السيمانه. لا للفواكه لا للخضر. الفواكه اللي غادي نجيب السيمانه غنتقدى مره في السيمانه. راه الفواكه غنجيبها غتكمل لي في الثلاجه، غتكمل لي الخضر غادي تكمل لي. اما باش نبقى نقي جلبانه انا من شهر 3 والجلبانه عندي باش ناكلها في شهر 8 وعندي الفرايز من افريل اللي داز باش ناكلو في سبتمبر ديال هذا الشهر ولا في جونفي. سير عوينتك معنا وصافي. سي سكي سباس، سي لا بلوبار سي سكي سباس. دونك هنا انا بعدا والله ما عندي في الدار، قسما بالله ما عندي هذاك الكونجيلاتور الكبير. عندي الكونجيلاتور الصغير، اما الكبير والله ما كاين. وفاش جوي جابوا لي كادو ولكن حيدته. الا كان عندك في الدار غيخلق لك مشكله. انا خصنا نعرفوا راه ما بقاتش في هذاك الفقاس اللي غادي ناكل، لان احنا رجعنا لها قبيله فاش غندير هذاك الفقاس وفاش غادي نقادو تماك وفاش غيولي فيه شنو غيدوز من هنا لهنا. وهنا فين كاين المشكل. الناس خصهم يفهموا بان باش نجيريو الماكله ديالنا هذا اصلا هذاك الكونجيلاتور سي اون موفيز مانيير بور جيري الماكله ديال الانسان. لان بعض الاحيان كاين في لا كاليتي كاين ما يعرف بليكو دو لا نون كاليتي. هاد لي كود لا نون كاليتي حنا ما تنردولهمش لبعد. هذاك الكونجيلاتور ملي غدير فيه ضروري غتلوح شي حاجه من داك الشيء درتي في الكونجيلاتور. الاغلبيه للاسف ضروري تتلوح للاسف. نعم. علاش؟ غنعيشوا لو جور تنضيعوا حتى ماديا. يعني حتى ملي تيكون عندك في الكونجيلاتور تاكل كثر. مثلا جالس في الدار ما لقيتي ما يدار جاك تتنوض تجبد من الكونجيلاتور. باغ كونطخ الا ما عندكش حليتي الثلاجه فيها خيزوه وتفاحه غتاكل خيزوه وتفاحه، ما غتنوضش تجبد داك الشيء اللي مخبع في الكونجيلاتور. التليفون تعيط الو. عرفتي سي نبيل عياشي راه كاين اللي نقول كاين باش ما نقولش انا زعما حتى الرفيسه شي المسمن المقطع موجوده ولكن كي تيجي ماشي بنين. لا انا الحق يتقال انا هذه تنقولها ونعاودها الحاجه اللي لا في الثلاجه لا في الكونجيلاتور ماشي بحال الحاجه الطريه. اكيد انا القزبر المعنوس انا ضد بعدا القزبر المعنوس فاش تيتقردوا تحطوا في الكونجيلاتور لا علاقه مع المذاق ديال القزبر المعنوس الطري، لا علاقه. لا لا شوف اختي سميره ملي غادي نتحدثوا على هذوك الاكياس اللي فين ولا دوك الطرق ولا ديك هذا غادي يبان بان في حقها هي ما بغيتش نقول شي كلمه اخرى ولكن راهي تنرونوا لان نعيشوا لو جور حنا ما كرهناش نعيشوا سيمانه ما نعيشوا 6 شهور. واش دابا انا لا انا متفقه معك 6 شهور. لا جاريف با كومبروندر ان واحد عرفتي شنو دابا غادي في الامر انا تلقاه تيفرك هذيك الجلبانه ياك في شهر 3 ما كلاش هو الجلبانه في شهر 3 اللي شراها تيديرها في الكونجيلاتور باش ياكلها في شهر 8 كلها بعدا في هذاك الوقت. هادشي كنا قلناه من قبل. شنو بغيت نقول لك حاجه واحده اخرى اللي تنديرو في الكونجيلاتور سي الحمص فازك ديال الحريره تنديروه في الكونجيلاتور ماشي مشكل. راه شوف ماشي ملي غادي نهضروا غدا ونهضروا بعد غدا غيولي انت عندك الجواب. لان علاش راه المشكل اللي كاين شي المشكله لا سميره اللي كاين الان راه المشكل نعطيك مثال بسيط جدا. دابا الا دزنا حدا واحد السيد يدو ما نقياش ياك
وتوجد لنا الماكله ما ناكلوش من عنده. علاش؟ بديهي يعني انا موسخ، لان غتعطينا مشكل ديال التسمم الغذائي. اكيد. الوغ هذا التسمم الغذائي اللي يقدر يجي لنا من ذات السيد هو مشكل، هو خطير، ولكن اقل خطوره من مشكل ديال التسمم الغذائي ناتج على مكونات اخرى اللي تقدر تلصق لنا في الماكله ديالنا. بحال اقل خطوره من ماكله هذيك الرفيسه، هذاك المسمن الرفيسه اللي هضرتي عليه ودرتيه في البواطه البلاستيك ودرتيه في الثلاجه، اخطر ما كاين. لان من بعد ملي غادي تجبدوا راه ما ضروري كاينه اون ميغراسيون ديال هذيك لي كومبوزون ديال البلاستيك غادي يمشيو مادام كاين هناك احتكاك أو. فهنا خاصنا نردوا البال. حنا تنقلبوا على النظافه، ولكن الناس يسحب لهم بان لانتوكسيكاسيون اليمونتير او الوسخ ما تيجي غير في هذاك الشيء اللي باين، ولا فوالا اكزاكت. الوغ كاين شي حوايج ما تيبانوش هما اكثر خطوره، لان شوف ملي تاخذ هذاك الميكروب تجيك اون دياغي ولا هذا وفوميسمون، تاخذ دواء وتتبرا تمشي. il n'y a pire que l'eau qui dort. ياك دوز على الواد الهاروري ما دوز على الواد اكزاكتومون. فوالا. لهذا طرق الحفظ شحال هذه كانوا شحال هذه زمان كان هناك مجموعه طرق الحفظ، يعني بحال دابا العدس الحماص لوبيا هادو امور ما تتخسرش يمكننا نحافظوا عليها. زيت البلديه ما الحماص تصور سنديرو في الكونجيلاتور دابا باش يكون فاز، ما خصوش يدار في الكونجيلاتور. سميتو العدس الحماص لوبيا الفول الجلبانه زيت البلديه، هذه امور تتبقى ما يمكن ما تتخسرش. الامور اللي تتخسر من الافضل هذيك الثلاجه خاصها تكون ماء قل ودل. الخضره ديال الاسبوع للناس اللي ما قادرينش، العيالات اللي جالسين في الدار راه خصهم يخرجوا يتقداو كل نهار، تتمشاو هي ديك 30 دقيقه ديالهم منها. شوف سواء في الجانب البدني سواء الجانب النفسي، لان هناك دراسات الان تتهضر في اوروبا على المشكل ديال الاكتئاب اللي ولا نتيجه عدم ما بقاش داك الحوار ما بين البيع والشراء ديال اش اخبارك لاباس عليك نقص 10 ريال زيد درهم لا زيد هذه والبارح راه جانب نفسي مهم جدا. لذا فالناس اللي عندهم هذه الفرصه هذه سي فغي كئيب انك تمشي للسوبر مارشي وتبقى تهز في الكادي ديالك ماشي بحال تمشي عند تخيل معايا مول النعناع هذه 5 سنين تمشي تشري من عنده النعناع. صحيح صافي تطبط با دو بري. راه نهار اللي ما تجي شي يسول فيك ونهار اللي ما تيجيش هو تتسول فيه ولا مولفه تجي معاك السيد اللي غيقول لك فين هو سيدي اش خبر اش ما جاش انت صيفطوا لي حقود الجلبانه هذه شوف راه حنا ما تنردولاش البال، ولكن سوغ لو بلون بسيكولوجيك قسما بالله سي امبورطون. لان تمشي عند مول البطاطا وتمشي عند مول الخيزون نقص 10 ريال نقص درهم اراميكا يعني كلها ربح. هذه القضيه ديال كلها من الاول ديالها حتى الاخر ديالها تتخرج تمشى تتخرج تجيب ماكله جديده تتخرج. لهذا فنحاولوا نرجعوا لهذا نحاولوا نمشيو للجوطيه، هذيك الجوطيه اللي بالمفهوم ديالنا المارشي السوق نمشيو نتقداو. الناس اللي ما عندهمش الوقت ممكن انهم الاسبوع اذا للتلخيص فقط فالكونجيلاتور او المجمد ما فيها باس، ولكن غير هذاك الصغيور اللي كاين في الثلاجه بركه نكتفيو به، نديروا فيه غير الحوايج المهمه جدا كيف ما قال سي نبيل عياشي، شويه اللحم شويه الدجاج شويه الحوت وشويه الخبز ياك. حوايج وحده اخرى كالفواكه الخضر لا نتفاداوهم، ناكلوهم في الموسم ديالهم، نحاولوا نتقداو ما قدرناش يوميا نتقداو اسبوعيا بالنسبه للسيدات يعني اللي تيخدموا كل نهار. وكذلك المشكل راه ما كاينش غير في المجمد فقط، المشكل كاين في الاواني او لا الاشياء اللي تنوضعوا فيها المأكولات ديالنا انها تجمد.